واش الاخوان صباح الخير عليكم، كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير، طويراتكم حيواناتكم عائلاتكم يكونوا على احسن حال ويكون كلشي في صحه جيده. اليوم سقنا معطلين شويه، حنا يلاه غنتحركوا لسوق قريعه، هذه 12 قد تقريبا. غنتحركوا لسوق قريعه نشوفوا الطيور اللي داخلين اليوم، نشوفوا الاثمنه كي دايره. تحياتي لكم وغنتحركوا دابا نتلاقاو في السوق. الاخوان كنتواجدوا في سوق قريعه مع اصغر مولوع في القريعه، هو تحياتي ليه. قول لهم السميه، قول لهم السميه. احمد. تحياتي خويا احمد، اصغر مولوع هو جاي بياساش مع الوالد ديالو كيبيعوا، والله يدير الخير. تحياتي. واحد القريه ديال المقنين كيف ما كتشوفوا، هو تبارك الله شبراوي، مرقد ديال الصحراء ياك، مرقد صحراوي. جبدوا نشوفوا خويا الله يحفظك. هو تكير تبارك الله يجبدوا لينا صحراوي تبارك الله. نشوف اللهم بارك. تبارك الله الرازر مدور كيف ما كتشوفوا، الجناح تبارك الله جناح كحل جناح. هذا هو الذكر كيكون الجناح ديالو بحالو. بالنسبه للناس اللي كتخلط لهم الذكر مع النتوه، نشوف واش التكير كيدير. الموسطاش الموسطاش هو كيكون كحل جناح تبارك الله. اللهم بارك، الله يسر الامور، الله يبارك. اللهم بارك. جناب 100 درهم. 100 درهم خداه الدري. شحال باغي فيه ولا تكسبوا نتايا؟ كيف ما سمعتوا اخوان راه غيدي يكسبوا هو، الله يسر فيه الامور، اللهم يسر. نتوما الاخوان كيف ما كتشوفوا واحد الطوير ديال المقنين. شحال عنده في الكاج داير هذا؟ لا قرع اصل قرع. شحال تقريبا ضارب ياك هذا؟ شحال ضارب تقريبا في القلب؟ محمر في القلب شحال تقريبا مده شي عام ضارب بداله. كيف ما سمعتوا الاخوان هذا اصله قريع، ضارب بداله في الكاج هو تبارك الله كيف ما كتشوفوا. مصفر من قار رجيلات تا هما بداو كيبيضوا ويوليو حليب تبارك الله. بياسه زوينه. بالنسبه للثمن عميم، الثمن ديالو 500 درهم كيف ما سمعتوا الاخوان، 500 درهم الثمن ديالو. هو تبارك الله. وهنايا عندنا واحد الشطيار كيف ما كتشوفوا تبارك الله، تا هو راه مصفي الرجيلات، هو من قار تا هو مروزي. هو تبارك الله. هاد الشطيار تا هو الثمن ديالو شحال عمي؟ 600 درهم. 600 درهم الاخوان جدير تبارك الله. شوفوا تبارك الله العطاي كي داير شبراوي تبارك الله. الله يسر لك الامور عمي، الله يحفظك. الاخوان واحد الشنيبراج كيف ما كتشوفوا، كاين لورونج وكاين الكرغلي. هما تبارك الله بياسات زوينين. شنيبراج هذا كلشي شنابه تبارك الله. هاد التحتاني هو اكاط موزايك جون، هذا تا هو تبارك الله كيف ما كتشوفوا. بالنسبه للبلاد الاورونج شحال الثمن ديالو؟ خويا 90 درهم. 90 درهم كيف ما سمعتوا اخوان، ثمن مناسب. اورانج تبارك الله 90 درهم، وهذيك بجوج 90 درهم ياك، كل وحده 90 درهم. 90 درهم الثمن ديالو. هذا الاكاط تا هو شحال الثمن ديالو؟ هذاك اخويا 170. 170 درهم. ذكر شنو يبيع؟ لا كبير هذا. هو تبارك الله ذكر اكاط موزايك جون داخل البداله، هو 170 درهم. اللي بغى شي حاجه تخلي نميره ماشي مشكل، ولا تقول لنا نميره 17 86 00 24. يا النميره الاخوان اللي بغى شي حاجه يتواصل مع السيد، الله يسر لك الامور عشيري، الله يحفظك. شكرا. الخوت واحد 3 الكوره كما كتشوفوا، كاين جوج خارجين الهضره هنايا، كاين واحد ما خرجش الهضره. الثمن ديالهم 100 درهم. كاين شي بياسات اورانج وكاين هاد التكاير مجلل جوال، 3 بهم الكور كيقول فيهم مولاهم 100 درهم بياس. الله يدير الخير. كنتواجدوا عند خونا اسمه محمد، راه صديق ديالنا وكنعرفوه، اللي بغى شي شنيبرات ديال الكنار مرحبا به. هانتوما كاين هادو اللي وريتهم لك ديجا، وكاينين هاد البياسات متخلطين تا هو الكوره. بياسه يقول فيهم تقريبا من 70 درهم حتى ل 100 درهم. كاين المجلش، كاين الصفر، كاين البسكوي، كاين الكريز والبيض. اللي بغى شي حاجه يتواصل معايا والله يدير الخير. اخوان كاين واحد 4 بياسات ديال بيروش نورمال كيف ما كتشوفوا. كاين هاد الكاير واش دا هو تبارك الله. هاد الكاير واش شحال الثمن ديالو؟ هذا كنقول فيه 70 درهم. 70 درهم كيف ما سمعتوا اخوان. هو الكاير مزرقه من قاع تبارك الله 70 درهم. وكاين 3 نشيواش. 3 نشيواش كاين هاد البيضه هادي وهادي اللي حداها، وكاين واحده لتحت هادي. 3 نشيوات شنابر كيف ما كتشوفوا. هما نتاويتهم. شحال الثمن ديالهم هاد الشنيبراج؟ 60 درهم كيف ما سمعتوا اخوان. 60 درهم شنابر نتاوي. وهاد التكيره تبارك الله واجد هو كيقول فيه 70 درهم. والله يدير الخير.
هانتوما الاخوان اللي عشاق لاتينو البينو فول بادي بيروش اشكال وانواع، اللي بغى شي حاجه يتواصل معايا. بياسات تبارك الله زويونين والعين الحمراء. بالنسبه للثمن راه كيبدا من 80 درهم حتى 120 درهم، واللي بغى شي حاجه يتواصل معايا والله يدير الخير. حبي لي مونضران واحد جوج كره كيف ما كتشوفوا، الثمن ديالهم 60 درهم. هما جوج كره عندنا هنايا، كره يكون عنده واحد اللون في الحناك ديالو كيف ما كتشوفوا. هادو راه جوج كره تبارك الله 60 درهم الثمن ديالو. هانتوما اخوان كيف ما كتشوفوا اول بياسه نصورو ديال كاكاريكي في السوق كيف ما كتشوفوا. تكاير هذا اللهم بارك. هو الثمن ديالو شحال؟ 1000 درهم. كيف ما سمعتوا الاخوان الثمن ديالو 1000 درهم. هو تبارك الله بياسه تبارك الله زويونه. هو وكاين هنا عندنا واحد الجوجه ديال الكروبيون حتى هي تبارك الله. حتى هي الثمن ديالها شحال؟ حتى هي 1200 درهم. كيف ما سمعتوا الاخوان 1200 درهم جويجه ديال الكروبيون. وهنا عندنا بياسه ديال الكاكاريكي 1000 درهم. هما تبارك الله. الله يحفظك لي، شكرا، الله ييسر الامور. اخوان هانتوما كيف ما كتشوفوا بياسات ديال الكنار اللهم بارك. كاين شنيبرات، كاين اللي واجد، كاين لورونج، كاين البسكوي، كاين المجلش، كاين الكرغلي. اللي بغى شي حاجه راه ديال الصديق ديالي يتواصل معايا في الخاص. اللي بغى شي حاجه مرحبا به والله يدير الخير. هما البياسات تبارك الله زويونين. هانتوما كاين لورونج، كاين الصفر، كاين كاع الالوان كاينين. اللي بغى شي حاجه يتواصل معايا والله يدير الخير وتحياتي. خوان انا غندير لكم النهايه ديال الفيديو. كيف ما كتشوفوا السوق راه خوا هانتوما. نتلاقاو ان شاء الله في سوق جديد الحاجه الجاي ان شاء الله. تحياتي ليكم وتهلاو ليا في راسكم والله يدير الخير. واش الاخوان تحياتي لكم فين ما كنتو. قبل ما نسالي لكم الفيديو بغيت نوريكم واحد جوج بياسات ديال الموزايك جون اللهم بارك. بياس ديال 2021 انتاج 2021 تبارك الله. بياسات زوينين. يلا غيدخلوا للبداله وغادي يتماسكاو. اللي بغى شي حاجه يتواصل معايا في البريفي راه تبارك الله بياسات زوينين. وتحياتي لكم. ما تنساوناش بلي جيم ولي كومونتير. وواحد